هي تلقى كناين ساكنين فوق عزازتها يعني ضاربين حوشك والله متدور فيها ولا تسأل عليها ولا تندري عليها حية لا ميتة، مع ان العزوز بروحها راه في الحوش بروحها، بنويتها متجوزات، اولادها متجوزين، ومديرة، هذه تسمى مديرة اللي ما تنزلش لأم الراجل وما تسألش على أم الراجل وما تطيبش لأم الراجل وما تضمش الحوش لأم الراجل، معناها هذه مديرة متسيطرة عليه. يقول لك خيرك ما نزلتيش لأمي، اقلب علي وجهك برا انت يا أمي، برا بلا حتى أمي، يسكت يردد برا امشي، امي قاعدة لوطه بروحها، خيرك ما نزلتيش، الله الزمها بها امك، برا علي امشي. هيا علي يا عزازي، هابوا عليهم كنايننا. مش خنتي ما.